السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم هذا الرباطي هذا هنايا. المهم انا خدمت البنات، كملت الخدمة ديالي بحال هكا كما كتشوفوا. خدمتها كلها، درت كل لون، درت فيها جوج ديال الالوان بحال هكا. يعني درت اللون ديال الخدمة اللي خدمت ودرت اللون اللي زوقت به كما كتشوفوا بحال هكا. وبقات لي هنا وحده خليتها هي الاخرى، وقلت انا غادي نشارك مع البنات الطريقة هذه بما انها البنات بسيطة وكطلع زوينة، عجبتني الصراحة وقلت ضروري ما غادي نشاركها مع البنات كما كنشارك معكم دائما اي حاجة. هنا البنات غادي نخلي واحد العوينة ديال الكوزه اللي هي درت فيها البرة، وهنا غادي نبدا نحسبها وحده. شفتوا البنات؟ غادي نزيد نقرب لكم شوية باش تبان، وغنرجعوا نبداو ان شاء الله. وحده، زوج، ثلاثة، ها غادي نخرج بحال هكايا البنات الحرير ديالي عادي، وغادي كما غادي هكايا ندير البرة بهاد الطريقة هذه في الحرير كما كتشوفوا. كيكون هنايا هاد الفراغ كنديرو فيه البرة، وكنخدم خدمة ديالي بهاد الطريقة هكا. انا البنات ما كنديرش المرمى، ما كنرتاحش في الخدمة ديال المرمى، كنخدم عادي بحال هكا وكيطلع عليا الرباطي واعر غير بهاد الطريقة هذه. هنا البنات غادي نرجع غادي نضرب في اللي فوق من هذه. المهم كتبان هنا الصورة راه موضحة لكم كيفاش. ها هي فين كنت درت الغرزه الاولى، ها فين ندير الغرزه الثانية. البنات اللي وصلت معايا حتى لهنايا كنرحب بكم بزاف بزاف، وما تنسونيش من الاشتراك في القناة ولايك الفيديو وشي تعليق زوين، وان شاء الله نكمل الفيديو على بركة الله. هنا البنات غادي نعاود نفس الطريقة ديال الضربة الاولى، انتم كما كتشوفوا نفس الطريقة غادي نعاودها. صافي غادي نرجع غادي نحسب 3، 1 2 3، وغادي ندير البرة، وغادي نعاود نفس العملية، نخرج فوق من الغرزه اللي درت قبل باش ما تلفوش البنات. هاد الطريقة هي اللي يعني ابسط طريقه، هي هذه اللي كنوريكم تخدموا بها. دائما ضربوا لي فوق منها وترجعوا تحسبوا 3، وترجعوا ثاني ديروا نفس العملية وانتم غاديين حتى غادي تكملوا الخدمة ديالكم كلها بنفس الطريقة. ساهل البنات، هاد الرباطي هذا كيطلع زوين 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 بزاف ما شاء الله، وكتلعبي به على بزاف ديال الديكورات بهاد الخدمة هذه. تقدري تخدميها هكا بزوج اللوان، تدخلي زوج ديال اللوان في نفس الكوزه، وتقدري كل كوزه ديري فيها لون. كما درت انا دابا كل كوزة درت فيها اللون ديالها بوحدو. صافي غنبقى غادا بنفس العملية بحال هكا. هادي اخر وحده عندي غادي نخدمها بهاد الطريقة اللي كتشوفوا هكا. يعني بقات اخر وحده هي هادي. هنا البنات غادي نحسب 3، نخرج البرة، ما غاديش نخرجها ما بقاش عندي فين. صافي كما قلت لكم الاخرى دابا غادي نرجع لاول وحده خدمت فيها. هنا اول وحده خدمت فيها لتحت رجعت ليها. انا غادي نوريكم دابا ان شاء الله. ها هي هنا فوق من هذه كما بديت العملية الاولى. هنا انا نحسب 1 2 3، وغادي ندير البرة بحال هكا، نخشي البرة وغادي نخدم الغرزه ديالي هذه، وغادي نبقى غادا نفس العملية البنات ديال اللي قبل منه. راه واحد شوية راغت ليا الكاميرا البنات وما كنتش منتبهه وما بغيتش هكايا نحيد هذا المقطع هذا، قلت ماشي مشكل بما انه اصلا يعني نفس المرحلة ديال الجهة الاخرى. صافي يعني كما خدمت الجهة اليمنية راه كنخدم الجهة اليسريه. راني ما انتبهتش البنات لهاد المقطع هذا، كنعتذر. صافي هنا هما كما كتشوفوا الطريقة هذه. انا نحسب 3 ونعاود ندير البرا. نفس العملية البنات، راها بسيطة بسيطة بزاف هاد الخدمة هادي، وفي نفس الوقت زوينة، كتعطي واحد المنظر زوين، سواء درتها في هكايا في هاد الكوزه هكايا او لا في الراندا الحصيرة. حتى في الراندا الحصيرة كتجي هكايا، يعني كتجي رائعة. صافي هنا البنات غادي نخرج هنا كما كتشوفوا، ها هي شفتوا اول غرزه هنا، ثاني غرزه هنا البنات، نحسب هي الثانية، نزيد الثالثة هنا. هنا غادي نرجع بهذه الطريقة هذه وغادي نخدم. كملت البنات بنفس الطريقة غير باش ما نعطلش عليكم، حيت باغا نوريكم هاد الزويقه هادي هنايا اللي كنديروها الوسط، هاد المربع، هاد الشكل المربع غنوريكم كيفاش كنبداوه. كنبداو حتى هو هنا على شكل هكا، وحده، من بعد غندير زوجات، ومن بعد غادي ندير 3، نحسب 3، ومن بعد البنات نحسب 4. يعني هذا المربع هذا راه ساهل ساهل بزاف، يعني هكا راه يعني الصورة موضحة لكم الطريقة كيفاش كنخدم. دابا نرجع ننقص، صافي ندير دابا ثاني 4، نرجع ندير 3 ديال الغرز، نرجع هاد المرة في 2، نرجع في 1. بهاد الطريقة كيعطينا شكل مربع الوسط. ها هو البنات، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. الصراحة كيجي غزال البنات، ما تعكزوش ديروه سواء هكايا في الكوزه اولا في الحصيرة كيجي، اولا في الا خدمتو في حتى هي كيجي فيها الزواقه هذه. كنتمنى البنات الدرس يكون الاعجاب ديالكم، وشجعوني البنات باللايكات، الله يجازيكم بالخير، وال partage والاشتراك في القناة. والسلامة.